بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدين ومتابعين راديو على مودك. اليوم في حلقة جديدة مع الشباب الجميلين جدا ديل، ونحن الليلة في معيتهم، ومعانا الشاب يحيى علي، ومعانا عثمان عبد الرحمن وأزرق جفيل وأحمد حمدي. مرحبا بكم، سعيدين جدا إن نكون معكم الليلة في هذا المشوار. مرحبا بك يا يحيى. بداية يعني يحيى، حابب نعرف منك يعني أكثر تفاصيل عن الأمانة الثقافية للمبادرة. طيب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين. في البدء هي إذاعة على مود، أحيي الشباب والكرام. طبعا إحنا دارين نتحدث عن الثقافة وبرنامج العنصرية وما أدراك ما العنصرية. إحنا طبعا نتحدث عن الجبهة الثالثة، تمازج. التمازج طبعا بيربط الشريط الحدودي في الجبهة الثالثة، تمازج. ودارين نتحدث عن العنصرية والجهوية، وحتى الشباب في هذه في هذه الفترة نتكلم عن حاجات كده يعني بتخص الشباب، بذات الشباب والمعنى بتاع الشباب بذات. ان احنا هسي بقينا نختلف عن بعض، يعني حتى عندنا صلة بتاع الألوان وبرنامج بتاع القبائل وحاجات ذا. دارين احنا كشباب نتوحد في هذه المسألة ونقدر نحدد ونحل هذه المسؤولية. يعني هسه يعني عندنا في شباب دارين حاجة تكون هويتنا واحدة، هويتنا كهوية سودانية. كل السودانيين يعني احنا عندنا فرق هسي من في حاجات كثيرة يعني بنقدر بتعاكسنا في البرنامجات. بنلقى مرات يعني حتى الشباب ذاته عنده مسائل كده، يعني العنصرية حتى في القبائل ذاتها. يعني تلقى القبيلة في خشم بيت كده وفي خشم بيت. يعني احنا بصراحة كده دارين حاجة دي، المرحلة دي احنا دارين نتخطاها. ونتخطاها كيف؟ الزمن اللي هسي فينا ده بيكون برنامج بتاع الشباب. يعني توعية للشباب، ودارين الشباب يتوعى. وحتى نحن طبعا الحمد لله لفينا كثير، يعني مشينا دول جوار. يعني زمان السودان ده بالذات، السوداني ده يعني بتلقى في السودان هناك بتلقانا واحد، لكن اما من اول ما جينا السودان بتلقى ده من الشرق وده من الغرب وده من احنا حاجه. ده ما دايرين ننتهي من حاجه كده، ودايرين نكون كلنا هويتنا واحده كهويه سودانيه. تمام. شكرا لك عثمان. انت بتمثل رئيس منتدى مبادره، وهي منتدى الشباب للاصلاح والتنميه. نعم. تمام. يعني بدايه يعني برضه حابين نعرف عنك تفاصيل اكثر عن المنتدى ده. شنو اهداف المنتدى؟ هو المنتدى طبعا جاء في ظروف، يعني هو اصلا تابع للجبهه الثالثه، وهي مبادره، يعني مبادره ليست فرديه، هي مبادره بتاعت شباب يعني اجتمعوا واخذنا الفكره دي بانه تكون نقطه بتاعت انطلاق. وبرضه نحن سعيدين جدا انه ليله نكون في استضافه اذاعه على مودك. يعني هذه الاذاعه يعني بنشكركم جدا، بنشكر كل التيم العامل على انه يعني وقف معنا وقفات كثيره وغطى تغطيات اعلاميه كثيره. هذا المنتدى يعني زي ما قلت جاء في ظروف صعبه شديد، وخاصه بيهتم بقضايا الشباب، شريحه الشباب. يعني استخدمنا شريحه الشباب لان هي الوقود بتاع الثورات والوقود لاي عمل تنظيمي جاي. لو ما الشباب كانوا جزء من هذا العمل، هذا العمل باعتبار يعني ما عنده جدوى وكده. من ضمن اهداف هذا المنتدى، هو منتدى يعني شاسع كبير جدا. الرسالة بتاعته انه توعية كل الشباب في الشريط الحدودي، كل الشباب في الشريط الحدودي بضرورة الناس تتكاتف. ويعني ليست ما عندنا ابعاد سياسية ولا هناك ابعاد بتاع السلطة وكده، لكن وما دايرين نفصل بين يعني فئة الكبار وفئة الشباب وكده. لكن لما نقول شريحة الشباب معناته في مشاركة في السلطة، معناته في مشاركة في الندوات، في المؤتمرات، في الحاجات، عشان نعرف نصيب الشباب في الفترة الجاية، لأنه هم كانوا وقود الثورة في الفترة المقبلة، وهم السبب الأساسي. صحيح نعم قد تكون هنالك يعني جمعيات، منظمات مجتمع مدني شاركت في إسقاط النظام، لكن شريحة الشباب هي الوقود، هم الناس اللي كانوا في الميدان. يعني ما كان الكبار هم الذين خططوا هكذا، لكن شريحة الشباب هي الشريحة نزلت الشارع، وهي الشريحة اللي قامت بالتغيير. من ضمن الأهداف الاستراتيجية لهذا المنتدى هو الاهتمام بقضايا الطلاب. لما نقول قضايا بتاعت شباب معناته نحن لابد نربط بين الشريحتين، شريحة الطلاب والشباب، لأنهم في تداخل بيناتهم.
ففي الشريط الحدودي كله في مناطق التمازج دايرين نعمل ندوات في مؤتمرات حتقام هنالك. عندنا قافلة في الأيام الجاية دي يعني تحت إشراف يعني برضه في من السلطات المحلية الموجودة، وهم حيساعدونا في إنه القافلة تمشي هناك. والتوعية القضية بتاعتنا أهدافنا الأولى إنه الشباب الآن ينحرف، ما هو الانحراف في السلوك ولا الانحراف لكن شايفين إنه في انحراف، إنه بعض الشباب بيجوا يستخدموا كوقود لأهداف سياسية لمطامع سياسية تانية. إحنا نوعي الشباب ديل بالأهمية بتاعت هذا المنتدى، والمنتدى فيه برامج ثقافية، فيه برامج اجتماعية، وفيه برامج يعني سياسية إلى حد ما. يعني أي شاب ممكن في مناطق التمازج يلقى نصيبه في هذا المنتدى. فهي دواعي كثيرة خلتنا نحن نقيم هذا المنتدى وكذا يعني. تمام. سيدة أزرق جفيل، مرحبا بك. أنت مسؤول من الأمانة الاجتماعية، تمام؟ وأكيد يعني في المبادرة أو المنتدى من اسمه يعني منتدى الشباب للإصلاح والتنمية، وأكيد يعني كل السودان محتاج للإصلاح محتاج للتنمية، ولكن يعني هل المنتدى حقكم ده حيكون يعني بيعني يعني كل السودان يعني ولا عندكم مثلا يعني منطقة معينة قاصدينها ولا كيف؟ حابين نعرف. تمام. طيب، بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نشكر الأخوة في إذاعة التلفزيون العمودة. ونحن الآن نقول الجبهة الثالثة تمازج، نحن إنه في مناطق أما نقول في ولايات بالذات شريط الحدود. الشريط الحدودي إنه في حاجة التنمية صفر. التنمية في ولاية غرب كردفان وفي ولاية شمال دارفور اللي هي الولاية التابعة للداعية. الولاية دي يمكن تملك من كل الثروات وتملك من كل الثروات المعدنية أما الثروات الزراعية وكل الثروات فيها. فالتنمية الآن ناقصة، المستشفيات ناقصة، ولا المويه الشرب ناقصة. شوف الناس بتعبر من وين؟ تعبر من الشمال إلى الجنوب عشان الإحداث سيء، وتغامر ما تغامر، تقتل ما تقتل. الصيف الفات برضه غامرت، والسنة يمكن تغامر. نحن كمنتدى الشباب قلنا هذه المغامرة بتاعت أهل كردفان ولا أهل شمال دارفور إنه توجد علينا الشباب دي توعى تصحى صحيح إنه الآن البترول في خطنا، نحن ما وجد لنا نصيب. النظام الفات كان قاهر والناس كلهم كان، الآن كلهم تحضروه الحياة، لأنه الآن لقمة العيزات هي اللي صعبة في المرحلة اللي فاتت. في غرب كردفان الآن يمكن فوق البترول، يمكن منعم بالخيرات، بيقولون إن خيرات البترول دي لما جات إن تنعم ناس المنطقة، لكن المنطقة الآن صفر. الآن المنطقة ما فوق مستشفيات، ما فوق طرق، ما فوق يعني تنمية صفر. الآن كما مشينا غرب كردفان الآن الولاية ممكن لما أكون شفتوها الآن ولا ما شفتها ما عارف. الآن التنمية فوق صفر، فوق أي حاجة، لا فوق مستشفيات، لا فوق تعليم، لا فوق طرق. نحن الشيء دارين نقول الحقيقة، ودارين نقول إنه الدولة تراعي للكلام ده. الآن دارين نحن معضلة جينا في الحاجة الثقافية دي بتتمثل أول حاجة في الترابط الاجتماعي. أي يعني هسه نحن لو مسكنا خلي يعني الشباب نحن هسه عندنا ميزة في بعضنا ما في زول بيقتنع بالتاني. نحن دارين أول حاجة نصحي أخطانا اللي عملناه دي. هو طبعا الناس دي كلها أخطاء، ما في زول سوداني كده ما أخطأ، لكن نحن دارين أول حاجة تقتنع، أنا نقتنع بيك، أنت تقتنع بيك، ده يقتنع بالتاني. نحن من غادات نفوق. يعني حتى شوف الحكومة دي هسي في برنامج بيحصل، يعني يقول لك هسي زي عندك الدعم السريع، يقول لك ميليشيات. والله المنتدى ده يعني احنا بديناه وحنكون نستمر لقدام ان شاء الله. يعني زي ما اخوانا حدث بحاجات كثيره. ايوه المنتدى ده احنا بديناه ولازم نتم. عندنا القيادات في الجبهة الثالثة التمازج. يعني كان في إجماع، عندهم إجماع على إنه بحبوا دائما يعني المبادرات الشبابية وكده، يعني بيدينا الأوكي طوالي إنه هذه مبادرة جميلة وبيثني عليها وبقول لنا شنو يعني انطلاق. فهي من داخل الجبهة هذه المبادرة يعني متفق عليها.
أما خارج الجبهة هو بيعتمد على مدى معرفتنا بالتنظيمات الثانية في إخواننا في حركات الكفاح المسلح، وأيضا في رموز الحكومة الحالية محتاجة تيم من هنا يتحرك المنتدى يمشي يدرس المنطقة المعنية في الشريط الحدودي والتركيبة ذاته بتاعت المجتمع الموجود هناك، لأنه قد تقابلنا مشاكل هناك. يعني هم قد تكون فكرة جديدة على المجتمع الجديد، مبادرة جديدة حتى يعني الآن في تخوف إذا تجي لمنطقة معينة ودار تخاطب الشباب في المدارس وكده، الناس ممكن تتخوف منك يقول لك الشخص يعني اللي قدام يعني حتوسع من الأفق بتاعكم. حنوسع، نعم حنعمل. هي أصلا منتدى شمال طبعا بينم كل طائف الشعب السوداني، لكن في فترة مقبلة بنشوف المناطق اللي كان متضربة الحرب، حتى شرق السودان ذاته ممكن عندنا وفد مشارك هنا برضه حيمشي شرق السودان. هنا في شرق السودان المشاكل الموجودة هناك دي وكده برضه للتوعية، لأنه أنا قد أذكرك بحاجة في ما أعرف في جامعة النيلين هنا كان في حدث كده يعني شوية كده ممكن نرجع للحتة دي، المشكلة بتاعتها هنا في الشرق وكده، فكان النزاع في تمام. نرجع لك أستاذ زر الجفيل. مرحبا بك. وأنت ممثلة الأمانة الاجتماعية، يعني دايرين نعرف برضه يعني عن الأمانة الاجتماعية. تمام. يعني في أمانتكم الاجتماعية اللي أنت حاليا مسؤول عنها، هل أنت واضع خطط؟ مويه الشرب نحن ناقصنا، يعني هسه تجد في منطقة تلقى برميل المويه ب 200 جنيه، الزول يشتري برميل المويه ولا يمشي للقمة العيش. فده حاجات كثيرة نحن داسينها، وإن شاء الله المنتدى يكون منتدى كبير ويكون منتدى شبابي، والشباب حيشارك ويعرف معاني التنمية ذات شنو، ويعرف يجيب التنمية هو بنفسه. الطريقة دي والناس تشاور فيها وتوديها المحل الحقيقي، عشان كان فيه مستشفى وكان فيه طرق وكان فيه مياه. المهم الشيء اللازم للولاية والشيء اللازم للمواطن، وهذا الكلام اللي داير أقوله أنا في جامعة الحداد. تمام. نمشي لك يا أستاذ يحيى علي، وأنت مسؤول عن لا يعني احنا السودانيين بالذات، انا زي ما قبل قلت لك احنا السوداني ما بتعرفوا الا خارج. ايوه خارج السودان. لما تمشي خارج السودان ده اي زول لقيته بقول المنتدى لازم انطلاقه بجد، انطلاقه هو المشروع كبير شديد، وكل الشباب اللي تكلموا قبل شويه ديل هم يعني جزء اصيل من هذا المنتدى، والرساله المؤكد حتصل. المنتدى عنده هياكل ثانيه لسه ما حضرت معنا في هذا في ان شاء الله في الايام الجايه دي بالتعاون مع اذاعه مودك. هنشوف ثاني لقاءات اخرى، حتى نحن حنتطرق انه نعمل لقاءات برضه مع قيادات الجبهه الثالثه يبدو نظرهم في هذا المنتدى. لكن الحاجه المهمه داير الرساله اوصلها انه برضه التنظيمات الاخرى موجوده، حركات الكفاح المسلح بالضبط كيف مع هذا المنتدى وهذه المبادره الشبابيه المحضه، انه برضه عشان نمشي لقدام العارو وجاي وكذا لحد مناطق دارفور وكذا. بس في حاجه هو برضه قد يكون ما ذكرها، موضوع الجمعيات. عندنا هي طبعا جمعيات مختلفه الولايات، الحاجات الجمعيات الثقافيه الموجوده الان دي. ولايه الخرطوم برضه هو متعاون معاه في الفتره الجايه عشان نشوف نحن ذاته التمازج. كلمه التمازج دي جات من شنو؟ اكيد بنختلف برضه، عندنا يعني حاجات ثقافيه نختلف في الثقافات، في الثقافه فقط. نحن دايرين برضه الثقافه دي كلنا نكون قاعدين في خيمه واحده، وكل التراث نشوفه قدامنا في لوحه واحده في الفتره الجايه، اللوحه بتاعت السودان. فهو في الفتره الجايه بيكون متعاون. لو قلنا ازرق برضه ازرق جفيل برضه هو مختص بشؤون التنميه، لانه دائما انا اشكرك في اذاعه المنتدى، وبقول انه نحن الان رساله. وبشكر التيم العامل، وبتمنى نجتمع تاني حلقه زي ده كده ونعيد، وان شاء الله. الرحمن وزير الجفيل واحمد حمدين، وشكرا لكم برضو التيم العامل بالتصوير مبارك علي يحيى ونبيل، وشكرا للساده المشاهدين والمتابعين في اذاعه على مودك. الى تلك الحلقه في امان الله.